اجي نوريك كيفاش تسجل وتاخد حساب من FundedNext في دقيقة المكانة وبلا تعقيدات. غادي ندخلوا الموقع ديال FundedNext، نديروا login وبعدها نكتبوا كاع المعلومات الشخصيه، منهم الاسم، التاريخ ازدياد و Gmail ديالنا والمكان الازدياد والمدينة ديالنا والبلاد ديالنا والنمره ديال التليفون. ساهل جدا. غادي نسيليكتيو كاع ال rules اللي عطاونا، donc غادي ندخلوا. هو دخلنا ال account ديالنا. بعد ما دخلنا ال account ديالنا كيعطيونا ناكتيفيو ستة ديال الارقام باش ما كيمشيش لينا ال compte. donc دابا دزنا لهاد المرحلة ديال ناخذوا ال account، ولكن باقي واحد الشرط واحد اخر كيعطيوه لك باش كيتاكدوا منك واش عارف كاع المعلومات عليهم ويعرفوا حتى هما كاع المعلومات عليك. donc دابا غادي ندوزو لهاد المرحلة هادي. ها هي واحد الرسالة ديال الشكر، داكشي راه ساهل. دابا غادي ناخذوا ال account ديالنا 2K وكتكتبوا هاد ال code promo اللي كنقص لكم 4 ديال الدولار. بعدا كتبركوا في la carte باش تكتبوا ال carte bancaire ديالكم وال numéro de téléphone ديالكم وتاريخ الازدياد والمدينة اللي نتوما فيها. donc داكشي ساهل، غير باش كيبقاو عاقلين عليكم راكم نتوما اللي درتو شراء الحساب. بعدها كنديروا entrée، راه كيعطيونا راكم شريتو الحساب ومبروك عليكم. donc هذه هي نهاية الفيديو.